سلام، نتمنى تكونوا ملاح. Yes, it's me. So راني نفيلمي هاد لا فيديو اليوم باش نجاوبكم على لي كيسيون تاعكم اللي كانوا بزاف على ليكول اللي نقرا فيها، ليكول سوبيريور الجيريان دي زافير، المدرسه الجزائريه العليا للاعمال، المدرسه العليا الجزائريه للاعمال كيف anyway لحقوا لي بزاف لي كيسيون تاعكم اشاك فوا ملي بدا العام وانتم تسقسوني وين تقراي، كيفاش تقراي، واش عندكم لي موديول، اسكو كاين اقامه، وكي تكملوا القرايه واش تخدموا من بعد، بليزيور كيسيون ما يخلصوش. دونك ديسيديت نطمهم كامل ونديرها لكم على شكل فيديو هكا باش خلاص اللي سقسيني يقولوا ذاتس ذا فيديو جست جو اند واتش ات. باش ما نطولش كامل في الفيديو نبداو ديريكتومون في لي كيسيون. بون دابور كيما بزاف منكم على بالهم كي جبت الباك 2020 خممت مع روحي وديسيديت ندير عفسه خاطيه على واش قريت في الليسي. قريت ما تكنيك جيني دي بروسيدي، دونك تو سكي شيمي، جيتي دون دومين سيانتيفيك شيميك تكنيك نانا، وحبيت دونك نخرج شويه من هذاك الدومين وباك فيغ اون فيليير موان تكنيك، عفسه تكون بلوس في لا براتيك، في لا كرياتيفيتي، في لا كومونيكاسيون اي تو. سي تما وين جي شوازي نروح نسكريف في ليزا. اوكي سو نبداو مع لي كيسيون دوكا. دابور حبيت نقول لكم بلي ليزا سي اون ايكول بوبليك ايتاتيك. كاين بزاف اللي حسبت لهم بلي سي اون ايكول بريفي، مي نو سي با اون ايكول بريفي، سي اون ايكول اغريي بار ليتا. Elle était fondée en 2004. C'est une école franco-algérienne, algéro-française, enfin bref الجزائريه وفرنسيه. اوكي سو باش ما نطولوش بزاف في لا فيديو ما تكونش طويله وصمتة، on commence avec les questions. لا كيسيون الاولى وين جايه بالضبط المكان. دونك وين جايه ليكول جايه في لا ولايه دالجي في قصر المعارض، دونك لي با ماريتيم. لو تراموي حطكم اكزاكتومون مقابل ليكول، لاغي قصر المعارض فوار دالجي. دوزيام كيسيون، اسكو سي بايون؟ وي سي بايون. اذا نقدروا نسجلوا فيها، مع العلم انا قريت شعبة لغات ودوك راني نقرا ترجمه. مالوغوزمون نو، باش تقرا في ليزا لازم تكون سوا سيانتيفيك ما تكنيك ما تيلام ولا جيستيون، دونك لي فيليير ليتيرير نو ما يقدروش يقراو في ليزا. اسكو صعيبه الوحده كانت تقرا سيانتيفيك؟ نو الوغ با دو تو. بون سي فري كو لي جيستيون راح تجيهم بلو فاسيل باسكو يكونوا عندهم ديجا دي كونيسونس في لو دومين تاع لا جيستيون، باسكو ليكول هذه سي اون ايكول دو جيستيون دو ماناجمنت دو ماركتينغ اي تو. دونك وي تاع لي جيستيون راح تجيهم بلو فاسيل كو لي سيانتيفيك باسكو يكونوا ديجا قراو لا كونطابيليتي، يكونوا قراو لي ستاتيستيك اكثر منا، مي ماشي معناتها راح تجيك واعره. على واش تقراو يعني المواد. الوغ المواد اللي نقراوهم عندنا جيستيون اللي هي ماناجمنت، كولتور ايكونوميك، دروا، وعندنا aussi droit du travail, informatique, sociologie, communication d'entreprise, maths, statistiques, macroéconomie, microéconomie, comptabilité, anglais-français, psychologie, marketing, analyse de la consommation ou culture et société. Voilà. يقراو فيها لي اور الجي. و اسكو كاينه لا ريزيدونس؟ الوغ مالوغوزمون نو ما كاينش لا ريزيدونس. كاين بزاف اللي يقراو اور الجي يقراو معايا في لا كلاس ولا في لا برومو ولا في كامل ليكول. اون فيت واش يديروا سي يكرو سواء عندهم فاميلتهم سواء يكرو لتما، مي نو ما كاينش لا ريزيدونس في ليزا. شحال لازم لا موين؟ الوغ نو ما لازمش لا موين، لازم برك يكون عندك لو باك وراك لتما انفان افيك ان كونكور. اسكو لازم نكونوا سوبر في الفرنسي؟ وي دوك جوستومون راح نهضر لكم على الكونكور وتشوفوا بلي لازم يكون عندكم ان نيفو كمان ان فرنسي. اسكو لو تيست اللي جوستو كان صعيب؟ فوالا لا كيسيون. دونك اسكو لو كونكور اللي جوستو كان صعيب؟ نو ما كانش صعيب، مي ان فيت لو تروك سي كو كاين. دوك نهضر لكم على الكونكور ان فيت فيه ايكري و اورال ياك. ليكري سي فيه لو تيست دو فرونسي باش يشوفوا النيفو تاعكم ان فرونسي، باسكو اون بيرسون قرا في ليزا لازم تكون متمكنه في الفرونسي. و لو دوزيام تروك سي اسمو لو تاش بوست باك، سي ان تيست باش يشوفوا لي زابتيتود تاعكم، اسكو تقدروا تكونوا يعني كابابل تخدموا في اون انتربريز. ان فيت سي سا. فيه 4 ايبروف، فيه لو فرونسي يعني كومبريهنسيون، فيه فرونسي تاع غرامير، تاع تبلاسيو لي كونيكتور كون بارفوا مالغري هادوما باش يشوفوا اسكو تعرفوا تستعملوهم. ان فيت لو ترويزيام سي كالكول، يمد لكم حسابات. دونك حسابات سي با داول ولا نو، حسابات سي سكي ناقص زائد قسمه. سي باغ اكزومبل يقول لكم لونتربريز فيها 70 بنادم حوزنا 20، شحال البورسنتاج تاع اللي حوزناهم. دونك لو كاتريام سي اسمو ريزونمون لوجيك، معناتها راح يمدوا لكم دي الغاز دي دوفينات لوجيك وانتم تحلوهم افيك دي سي دي كي سي ام، ماشي من راسكم. يمدوا لكم 4 ريبونس وما تخيلوا لا ريبونس جوست. اي دونك باغ اكزومبل يقولوا لكم محمد يكون فاطمه وليد عم جد بابات خو يماها، واش تكون فاطمه
لجعفر. Ces questions هادوما تاع لا لوجيك وتوما تيو entre les 4 réponses تيو تاخدو لا بلو لوجيك. اي العفسه اللي تقلق هي انه لو تيست شاك تيست زعما تاع لوجيك 20 مينوت، تاع الحسابات 20 مينوت، تاع كاع 20 مينوت، وعندهم 10 كيسيون. سما لو كان تحسبوا تجيكم لازم تحلوا شاك كيسيون في 2 مينوت، ما لازمش تفوتوهم سينون vous aurez pas le temps وتتقبوها. مي ce qui est le plus important هنايا في الكونكور سي لوغال. كاع سقسوا اي واحد دخل لي يقول لكم باللي سي لوغال اللي يسلكو، باسكو اشاك فوا نهردوها في هذاك ليكري باسكو ما كايناش الوقت ولا باسكو جانا واعر ولا، الوغ كو لوغال تبينوا فيه لي كومبيتونس تاعكم، يعني كونفيونس ان فو، تعرفوا تهضروا كيفاش تهضروا على فوتر فيتور ولا فو بروجي فيتور ولا واش راكم حابين ديروا، تما اللي تبان لا بيرسوناليتي تاعكم. لي دو بروف اللي راح يديروا لكم لونتروتيان سرا ان بروف فرونسي اي ان بروف الجيريان تاع ليكول، وهما اللي يسقسوكم دي كيسيون يسيو يشوفوا اسكو تعرفوا تجاوبوا تدبروا راسكم اي تو. اي دونك وي انا لوغال اللي سلكني عرفت لهم باللي جو سي علاني حابه ندير ليزا، جو سي سكو جو فو فير، j'ai une personnalité, j'ai confiance en moi, et donc حاجه لوغال اللي قدرت j'ai été admise لهذيك ليكول. de toute façon اذا كنتو حابين فيديو باش نهضر لكم بلوس على لو كونكور وكيفاش نحضروا له، ولا ندير لكم فيديو على لوغال كيفاش تبريباريو روحكم pour لوغال، قولوا لي I'm here. Après quand tu termines dans l'école tu vas être quoi? Cette école déjà elle a été faite pour former des futurs hommes et femmes d'affaires. Donc moi quand je fais l'école tu vas être une femme d'affaires ou là un homme d'affaires et تخدم في les entreprises تحبهم ولا دير ta propre entreprise ولا ta propre start-up. Donc راح يمدوا لكم كاع les compétences nécessaires باش تقدروا ديروا votre propre entreprise ou de gérer votre propre start-up. Voilà. Est-ce qu'elle est plus théorique ou la pratique? Donc oui, voilà, c'est une bonne question parce que l'ESA, le point fort تاعها c'est que te concentrer بزاف على le côté pratique. ما تشوفش la théorie كيما la plupart des universités في الجزائر، la théorie ومن بعد كي تروح تخدم ما تعرفش كيفاش تخدم باسكو كنت قريت غير la théorie. Alors que في l'ESA يمدوا لكم la pratique، يحطوا لكم في le terrain directement. Par exemple les stages، عندنا un stage obligatoire dès la première année. السنه الاولى تاعك يقولوا لك il faut que دير ان ستاج باش تفاليدي العام تاعك. عندنا اوسي لي بروجي اسوسياتيف، معناتها سي دي بروجي باغ اكزومبل سي دي ايفينمون كنت تورغانيزيهم نتاعك وحدك صغير عمرك 18 سنه، راح دير ايفينمون توت ان ايفينمون وحدك، بون وحدك مع لي زامي تاعك يعني تاع لا كلاس ولا. اي دونك يفو ميت دون البان، يحطوكم باللي خلاص راكو كلي يقول لكم سي بون راكو في العالم تاع لو ترافاي، اي فو دوفي دبروا راسكم وحدكم بلا ما تسحقوا حتى واحد. مون اكسبيريونس انا باش نكون توتالمون اونيت معكم، تعلمت بزاف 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 من البروميير اني تاعي تما، باسكو حطوني في لا براتيك، باسكو جو دوفي فير هكا نخدم ديريكت، ماشي غير نحط ستيلو ورقه وني نكتب ونحفظ، نو سي لو كوتي براتيك اللي تعلمت منه بزاف، كيفاش نتفاهموا مع لي فورنيسور، كيفاش نهضروا مع لي سبونسور، كيفاش نبعثوا دي زيميل، كيفاش نخدموا دي سي في، فوالا دونك جيسبر كو عجبتكم لا فيديو، جيسبر كو استفدتوا كو فهمتوا كو ما تجريتش بزاف في الهضره. اذا عندكم مازال عندكم دي كيسيون ديروا لي في لي كومونتير و فوالا. Thanks for watching. Bye.